سعيد جدا، راني فرحان اللي نعاودوا نتلاقاو بكم كل اسبوع. كاين واحد اللي كان مغيب علينا شويه، اللي حسبناه انتحر بعد خرج الدعايات باللي حرق، كاين اللي قال باللي سافر، كاين اللي قال راه في السجن. نعم سي محمد ذكرتني بها. كاين اللي يقولوا باللي خطفوه وطلبوا لنا احنا فدية وكاع، مش عارف لا بغاو يراكونا ولا لا. سي كمال وين كنت؟ فهمنا. C'est politique, vraiment. Il y a eu une pression, une certaine pression politique qui m'a pas permis de venir ici. Mais الحمد لله اليوم بفضل العزيمة والقدرة الجسدية اللي عندي والعقلية. والقدرة الروائيه. اسكت. Voilà، راني معكم، c'est un grand plaisir de نعاود نشوفكم. ولا غير توحشنا كمال. احنا عندنا في les réseaux sociaux شفنا بعض الصور المتداوله. انا ماذا بينا غادي نشوفوا صوره وكلمنا عليها، تكلمنا عليها، بعثونا la régie la photo، بعثونا. حنا على بالنا باللي هبلت، حنا نقولوا للشعب الجزائري كمال فات une dépression، ما على بالكمش، ما بغيتش نقول لكم عليها. كنت انا الوحيد اللي كان فات بمرحلة صعبة، اللي هبل شوية، ومن بعد عاولنا نرجعوه وحكينا على المرحلة تاعك اللي فيها هبلت شوية كمال. ما قدرش نهضر، ما قدرش، قلبي معمر بال تفتح الستار ولا ما تفتحش الستار كمال؟ تفتح الستار ولا ما تفتحش الستار؟ مليحة. انا نفتح الستار يشوكم la musculation اللي عندي. جوت une période très difficile، heureusement كانوا صحابي واقفين معايا، و surtout مراد صاولي هو اللي كان يبعث لي ال cachet والكاشيات. انا كنت ننفس عليك. Donc voilà، درك الحمد لله ça va mieux، ça va mieux، درك انا معكم. نعم، من بعد نحكوا عليك شويه، من بعد نحكوا خميس. حنا كاع حنا اللي فوت عندنا، حنا ما كان لا بروتوكول لا والو، حنا اللي يجي معنا راه ولد الدار. مرحبا بك نعيمه معنا. مرحبا بك نعيمه معنا، مرحبا بك. Comme je l'ai dit tout à l'heure. Mais attention l'équipe اللي في الفيسبوك وحاجات les photos وكذا، parce que كاينه تاع la régie راهم قابلينكم غير نتوما. Je pense كاينه على نوميديا. وشنو؟ اعطينا شي تاع نوميديا شكون دايرينها؟ واش كاين ثاني؟ شابه شابه شابه. زنبال كي كانت على زيد انا. شوف البنت هي مشي تقول سمر، شوف البنت هي بحالك لا تقول سمر. سمر سمر bisous. مراد زعما بلا ما تورونا les photos تاع زعما مراد كيما هكا مشكلة، زعما مراد كيما هكا راه يزعف. مراد قال لي راه يزعف. شو la classe، شو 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 كي داير، شو شو صحيت مراد، شو شو اللي وراك. شوف la photo مراد. رونالدو direct. طودلي. بركة مراد بركة. طودلي. صح، احكي لي على la mèche كي راها طالعه صح. طودلي. مراد la mèche على بالك شكون يطلعها؟ ممو كان يخدم معنا، ممو ممو. Maquilleur تاعنا. ممو ماشي ممو Maquilleur. واسمع، ماشي شرط نقولها كيما انت. مراد كل واحد يقولها كيما. والله العظيم لا غير فايتينك، زعما غير ما فايتينكش السيد اللي دار 007 هذاك. هو امريكاني، زعما غير هو امريكاني وتاع ستايفي. ما فهمت والو في la série، كان هذاك هو السلاح تاعي.